سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا جوزتوا هذا النهار وهذه الايامات كامل باحسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بكم في فيديو جديدة اللي نتمنى تعجبكم. اليوم جيتكم ب vlog العيد. على بالي طولت الغيبة، بصح مع انني غايبة بصح تبقى نكهة vlog العيد وحدها، وقلت لازم نديره لكم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. درت فيه حوالي 3 ايام ولا 4، المهم يومين قبل العيد، نهار العيد ورانا ثاني عيد. صورت لكم شوية فطور. المهم اول حاجة بديت بها هي الكاطو تاع العيد. ما جيتش ندير لكم وصفات، جيت ندير لكم هكا غير واش درت. المهم الوصفة تاع كاطو حلوة الترك اللي بزاف بنينه، وكما قلت لكم في عنوان الفيديو هذه بلي ما كاش اللي يذوقها وما يقوليش عطيني الوصفة. ملا روحوا شوفوا ديروا كاطو حلوة الترك جهيدة فرقانيه يخرج لكم كاطو بزاف بنين. ودرت ثاني تشارك العريان اللي كنت درتو معكم العام اللي فات. وواش درت ثاني؟ الكفتة. المهم درت 3 كاطوات. هنا الكفتة درتها نهار عرفه، والزوج كاطوات الاخرين درتهم في نهار واحد اللي هو نهار من قبل عرفه. هنا كنا حنفطروا، كانت ماما وجدت لنا الفطور ثاني صورته لكم كي العادة، كي ما داري نصور لكم قعدت نصور لكم كل يوم. قلت لكم كل يوم كل عام نصور لكم نفس الحاجة. هنا كان هذا هو فطورنا، كنا نفطروا. ان شاء الله ربي يتقبل صيامنا كامل. ومن بعد رحت كملت الكفتة كانت مازالت، وبديت نوجد في الكاطوات الغدوه، يعني الغد من داك باش لنهار العيد. هنا قسمت لكم حبه تشوفوها كيفاش جات، ما درت لكمش الوصفة الله غالب، كنت حابة نصورها ولي ضيق الوقت راكم تشوفوا بلي في اخر لحظة وانا ندير فيها. المهم كملت حطيت الكاطو هكا كامل وغطيته، وريت لكم كيفاش حطيت. هنا هذا هو كاطو تاع حلوة الترك وتشارك العريان والكفته، هاهم كامل حطيتهم في الطابله تاع العيد. نحب نوجدها كيما على بالكم، مع انه حتى واحد ما حيجي الصباح، بصح معليش نحب نوجدها باش نتهنى منها. لازم تكون الطاولة تاع العيد محطوطة. وهنا هذا المقروط كدرتو ماما، عسلتو هذيك التعسيله الاخيرة باش نحطه، وغلفتو كيف كيف كيما الاخرين. وهذا ثاني حطيته الاخرين حطيتهم في الصالون، وهذا حطيته لدارنا، يعني حطيت لهم حبيبه حبيبه يذوقوه الصباح. وهنا وريت لكم الحميصه والمواز كانوا محطوطين، نسيت البسينات ما وريتهم لكمش. وفي اخر اليوم ما بعد هذا التعب الكبير رحت قباله درت الحنة ورقدت، يعني الحنة لازم فعل. ونروحو نروحو صبيحة العيد. هنا كانت بعبيع داير حاله، صورت لكم باش تسمعوا. وانا ثاني صورت لكم لقطات تاع الذبيحة تاع السليخه، راكم عارفين اللقطة هذيك تاع الذبيحة انا ما نشوفها، وثاني ما يليقش تتصور، اذا صورتها راح يديروا لي حظر وقيل، انا ما باليش. المهم ماشي مليح تتصور. وهنا كان بابا يسلخ. وقولوا لي عجبكم العيد تاع الصيف ولا تاع الشتاء؟ انا تاع الصيف راني ميته عليه، قلت لهم هايل شغل يجوز بالخف، النهار طويل، حاله خفيفة، انا عجبني. ثاني المشية تنشف في نهارها، واش يخصنا اكثر من هكا. انا عجبني تاع الصيف. تاع الشتاء قادرة تصب عليك الشتاء، قادرة مش عارفه بزاف. انا عجبني تاع الصيف خير. المهم هنا كانوا يجبدوا في الدواره، وهنا صورت لكم بابا كيفاش كان يقطع في الكبده. واستلمنا المهام، انا وصلت معاهم الكرشه برا، كانوا كيما كنا في وسط الدار، ماشي غسلتها قصدي كرتها، انا غسلتها من الداخل وكرتها وخليتهم. يعني هذا واش درت في الدواره. واهتميت بالكوزينه، بالماعن اللي نحط اي حاجة تنحط نخمل، مانيش عارفه. انا هكا نحب في العيد الكبير، نحب وحده تتخصص غير في هذه الحاجات، فطور يعني توجد الفطور مليح، وتوجد ثاني تغسل الماعن، تسياق هكا باش ماشي نهتموا غير بالدواره وبالزلوف وهذو الحاجات وننساو الكوزينة. المهم درت لهم هذه الخلطة تاع الزيتون، ما عجبتنيش بزاف، يعني صورتها لكم بطريقة تحبوا يعني انا شفتها في تيك توك جربتها ما عجبتنيش بزاف، بالك نتوما تعجبكم مانيش عارفه. هي تبان تشهي بصح والله ما بنينه، ما نكذب عليكم ما نقول لكم بنينه. كانت اختي قطعت الدواره، قطعت يعني الكرشه، قطعت الريه، يعني الصوالح تاع العصبان، وحرجوه ورحنا للفطور. هنا هذا واش كنت وجدت لهم كيما شفتوا ديك الخلطة، زيتون حطيت من كلش شوية شوية، والحق عاونتني يارا ثاني تشوف الفيديو تقول لكم. تقول لكم وانا وين راه دوري. لا لا، عاونتني وشفتوها راهي هي كانت ثاني مع الزلوف، راني صورتها مش عارفه لا جازت اللقطة ولا لا. لا انا رحت لماعن، يعني كنت غسلت بزاف مش تحسبوا غير هادو. وهي عصبانتي هذه، قلت لهم انا هذه عصبانتي الكبيرة تحسبوها حناكلها كاع، والله ما كليتها. ورحت ضربت فيها واحد التدويشه، صورت لكم معكم تشوفوا المنتجات، ما عندي غاليين، ما عندي شامبوان فينيس وعقب، وحددت الجبة معكم باش تشوفوها باش نزوخها عليكم. شفتوا جبتي تاع العيد. وهنا بعد ما سيقت اختي وفحفحنا الدنيا الله الله، ضربتها بواحد الرقده اسطورية، تدويشه رقده، واش نحكي لكم، انا قلت لكم العيد تاع الصيف خير، يعني طويل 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 حتى ديروا كلش فيه وما يخلصش. هنا كان بابا قطع الماشية، واخر حاجة في العيد تاعنا اللي هي العصبان، العصبان المداني الحر اللي تجيب الكروية برك. ودوك تجي كاش وحده في les commentaires تقول لي لا لا ويديروا له الزنجبيل ويجيب الكروية، ما تسالونيش. عصبان مداني الحر. وهنا نروحو ثاني عيد، كنت درت الشوا وشويت لهم ودخلت لقيت ماما وجدت لنا هكا شوية شلاضه شوية، يعني حاجة خفيفة تاع الصيف راكم عارفين، ما درنا طيابات ما درنا حتى حاجة. كان هذا هو vlog العيد، نتمنى يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ماذا بيا اذا اول مرة تشوفوني روحوا الانستغرام ولا الفيسبوك جهيدة فرقاني، ولا الانستغرام دوك نخليه لكم في صندوق الوصف. اليوم هدرت بكل عفوية وما حبيتش نبقى نعاود في التسجيل. يا bye bye.